عليكم. وعليكم السلام، واش راكي؟ ça va لاباس؟ الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راكي لاباس؟ لاباس. الحمد لله. شحال في عمرك زينب؟ عمري 9. الله يبارك. زينب كش ما وجدتوا تحضيرات للعيد؟ كش ما درتو كش كاطو كش ما؟ ايه درنا كاطو. واش درتي كاطو؟ وشخشوخه. راكو نشيطين، كي شهيتيني في رمضان. ايه اهلا وسهلا. ان شاء الله نروحوا نلعبوا في العجلة. اي سلمى. ندوروا العجلة. طاحت لك رياضة. لا الرياضة. نعم. السؤال يقول: كم عدد لاعبي كرة السلة الحاليين لكل فريق؟ 7 لاعبين، 6 لاعبين، 5 لاعبين. عندي سؤال. كم عدد لاعبي كرة السلة الحاليين لكل فريق؟ 7 لاعبين، 6 لاعبين، 5 لاعبين. الوقت الوقت الوقت. 5 لاعبين. مبروك عليك، جوابك صحيح، دخلتي معنا في السحب تاع الو كويز. قعدي معنا حتى نهاية العدد وان شاء الله تربحي. وصحة فطورك، صحة رمضانك. bye bye. سلمك. لمن تهدي تحيات؟ نهدي تحية لأمي وأبي ولقناة فواكب. شكرا جزيلا، bye bye.